بتأثر على نمط حياته بشكل ما او بآخر؟ طبعا بيبقى يعني في نوع من انواع الخمول والضعف الشديد. طبعا يبقى سهل جدا لو حصل له كحه شديده، لو كل اي حاجه اكل صلب شويه، او لو من الناس اللي بيشربوا كافيين كتير، شاي وقهوه وحاجه ساقعه، او من المدخنين، بتبقى سهل جدا انها تنفجر وتؤدي الى القيء الدموي او البراز المدمم. القيء الدموي او البراز المدمم مش ممكن يكون مرتبط ايضا بمشكلات صحية اخرى؟ طبعا في اسباب كثيره وعديده للقيء ازاي الدموي. بتعرفوا تميزوها بقى؟